السلام عليكم الاخوان. اليوم فيديو جديد، غادي نمشيو نكتشفوا معكم مدينة الصويره. من السي ايوب؟ من مدينة مراكش لمدينة الصويره direct. الناس اللي ما عمرهم مشاو للصويره، هذه فرصة باش تتفرج في الفيديو وتشوف الصويره. بمعنى الفيديو تاع الاخر باش تعيشوا معنا جميع اللحظات ديال الطريق من مراكش للصويره، وتمتعوا معنا بالمناظر والاشياء باش تميز مدينة الصويره العريقه. وفي الطريق من مراكش للصويره ضروري ما تدوز على الاثنين الودايه، وهذا السوق حنا بخصوص اننا مشينا نهار الاثنين. هذا السوق تبارك الله راه سوق عامر وراه معروف على الصعيد الوطني، الاثنين ديال الودايه. ويسمحوا لنا الناس ديال الودايه، بالنسبة لهذا الفيديو ما درناش للسوق، مرة اخرى ان شاء الله ونصوروا الفيديو كامل للسوق ونعطوه حقه. واول حاجة درنا في السوق ديال الودايه دزنا فطرنا، هذا الشيء علاش وقفنا في السوق. ودابا غادي نكملوا الطريق ديالنا في اتجاه الصويره. وهذه شيشاوة الاخوان. وفاش كملنا الطريق، هذه هي الدخلة ديال الصويره، وهنا فين اغلبية الناس اللي تيكونوا برانيين داخلين تيتصوروا، ومن هنا تقدر تشوف الصويره كاملة، وكاينين الجمال الا بغيتي تصور معاهم. واول حاجة درناها هي مشينا نزوروا المرسى، نشوفوا الحوت اللي ما عندناش في مراكش، وغاديين تنسركلو تنشوفوا الاجواء اللي ما عندناش هنا يعني في مراكش اللي كاينه في الصويره، وتبارك الله راه الاجواء زوينة. وهنا كما تشوفوا حنا تيبان لنا الثلج، هذا السيد تيخوي في هاد البلاط ديال الثلج، ما كرهنا نهزو من عنده شي بالا نجيبوها معنا لمراكش. وهنا الاخوان فاش وصلنا للبحر كنا بينا نتبحروا، ولكن البحر ديال صويره ما عجبناش بكل صراحه، حيتاش اللون ديالو قهوي والغرق ما فيهش شي غرق، يعني الشكل ديالو ما عجبناش، لهذا قررنا اننا نتجهوا للبحر اخر. والبحر الاخر ماشي هو شي بحر بعيد، غير البحر ديال سيدي كاوكي، وهو قريب تقريبا بواحد 20 دقيقة. وهذه هي الدخلة ديال البحر ديال سيدي كاوكي، وفيه واحد الضريح وفيه الناس وفيه الجمال، فيه العودان، اي حاجة، ال quad، اي حاجه، يعني هذا البحر حتى هو زوين. وكما قال لكم السي ايوب، هذا البحر زين الاخوان وديال الاكتشاف. بالنسبة للمواجهه الاخوان راه فيه بزاف، وفيه بزاف الريح، يعني حضوا وليداتكم ما يدخلوش بزاف الغرق حيت المواج يقدروا يجروهم. وبالنسبة للاجواء راه كاينه بزاف الرمله، احسن حاجة هو تاخذ بلاصة فين تريح تكريها من عند الاخوان. كما قال السي عماد كاين العجاج وكاين الرمله، يعني الا بغيت تفرش شي حاجة ما غاديش تزكالك في الارض في الرمله، اللهم غتكري واحد البلاصة من عند هاد الناس هادو. راه الدراري الله يعمرها دار، ثمن مناسب، حنا نيت راه كرينا من عندهم، اللهم يسير. وهنا الاخوان رجعنا لمدينة الصويره باش نكتشفوا الجمالية ديالها ونكتشفوا هذه المدينة اللي عريقة. من هنا بدينا انا والاخوان السي ايوب والسي ايوب والسي اثنان. وهنا اتجهنا direct باش نمشيو لجهة السوق نتغداو. ايوا من بعد ما بغيناش نوريكم هذوك اللحظات ديال الغداء، راه تغدينا ودابا دخلنا وسط السوق تنتسركلو تنشوفوا الاجواء كيفاش دايرة هنايا، والبرد راه ما زاكيش. من بعد اتجهنا للسقاله واللي معروفة في صويره. وما يمكنش تزور مدينة صويره وما تمشيش.